معكم هند مدياني منصر، مصممة القفطان المغربي في l'Espagne وفي المغرب في مدينة جديدة. انا جيت اليوم باش نشارك في هاد ال défilé ديال غلوريا فاشن باش نوري نخرج الحب ديالي اللي عندي في قلبي في التصاميم ديالي. وجدت واحد ال collection جديدة كنتمنى تعجب كلشي ان شاء الله. انا خدمت اليوم المجموعة ديالي، خدمتها اليوم بواحد التصاميم اللي كتكون بالوان فاتحة شوية كتكون، وكاينين الالوان اللي شوية غامقين على حساب هذا البرد هذا وعلى حساب الموضة اللي خارجه. ودائما كنخلي انه يبقى القفطان، كنبقى نخلي القفطان في التراث ديالو وكنزيد عليه شي بصمات ديالي اللي كيكونوا عصريين وبسيطين. انا فايت ليا شاركت في بزاف ديال المهرجانات ديال القفطان les défilés. شاركت في المهرجان ديال الرباط، خديت فيه سفيرة القفطان المغربي في 2024، وشاركت في واحد ال défilé في تركيا في اسطنبول. وكنتمنى ان شاء الله ما تكونش هذه هي اخر مرة اللي غنشارك فيها في المغرب، نشاركوا ان شاء الله في مهرجانات اخرين، علاش لا.